قالت مصادر أردنية مطلعة إن الملك عبد الله الثاني قدم للأميرة رجوة مجموعة من المجوهرات باهظة الثمن والتي تعود بالأصل للملكة إليزابيث الثانية. وأوضحت المصادر الأردنية أن المجموعة تساوي نحو نصف مليار دولار، وأنه حصل عليها من مزاد علني عقد بشكل غير معلن داخل المملكة المتحدة، وأن الملك بذل جهدا كبيرا من أجل الحصول على مجموعة المجوهرات الثمينة. وأشارت المصادر إلى أن الأميرة الأردنية من المتوقع أن ترتدي جزء من تلك المجوهرات خلال حفل الزفاف، كما أنها ستحصل على قطعة أرض بمساحة كبيرة جدا من أجل عدد من المشاريع المستقبلية التي تفكر في تشييدها داخل المملكة الأردنية الهاشمية، علاوة على أنه وعدها بتسهيلات غير مسبوقة بعد حفل الزفاف. ووفق المصادر فإن الملكة رانيا ستقدم بدورها هدية ثمينة جدا للأميرة رجوى الحسين، في حين من المتوقع أن يشمل شهر العسل للأمير الأردني الحسين بن عبد الله والأميرة رجوى سيكون في عدد من عواصم دول العالم، خاصة الدول الأوروبية.